عليكم. صار سنجة شيء جوله بخير خير اسف ايمان بركة سنجة بخير خير بخير مساء السلام مساء خيرت جول تكتاك خير خير اسف ايمان بركة خيرت جول بخير اجروك بمور درسك ان شاء الله क्या रिजल्ट Visuals the ready for the 9 not 9 الله باك نور وسط تقدر الله يبص ده شو دربان دركي راس ميديا ولا قلت لا انجي راسي دغه رشوه راس مره بده استجمالي والله دايم راس تشيك فري ولا فريش بس قفلت بيتي وسط جمال رئيسة خالد جمال رئيسة ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا إننا سمعنا منادي ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين.